السلام عليكم الاخوان ثم الاخوات. المهم راني غادي ندار واحد الصفيره البلباله. انا كنسمع الصداع الراس الدراري هنايا، اسمع الصداع الراس الخوت. كنتمنى تكون كتسمعوني. المهم ضرب واحد الصفيره من هنا من مدينة سانتا كروز الى المدينة اللي كيسميوها تاريخها. غنمشيو نشوفو تمايا، غنشوفو الوضع تما، وغنمشيو نزورو واحد الاخ المغربي تما، ونتمنى تكون امور مزيانه. تحياتي. هاكا المحطة كما كتشوفوا مبلبله، هذه هي المحطة ديال بوليفيا الاخوان، يعني طويلة فهمتي، طويلة راه ما تمشى، راه ما تمشى الاخوان. المهم الاخوان هذه الدخلة ديال المحطة، يعني فين كيدخلوا الناس. هنا les parcs ديال الماطر وال parc ديال الطوموبيلات، يعني كبيرة الدعوة. هنايا غادي نشوفوا عاوتاني هنايا شوفوا الاخوان محطة اللي بغى يدخل. المهم هانتي كما كتشاهدوا هنا، وهنا ال parc جا كامل، هذيك جا ال parc الاخوان. هذا ال car كيران هما هادو. كاين بزاف بلايص كاين الكيران في هاد الجهة، في اي جهة مشيتي كاين الكيران، ولا جهة فين كاين. صباح الخير الاخوان ثم الاخوات. المهم راني في ال car هذا، درت واحد ال trajet، يعني ال trajet طويل الاخوان فهمتيني. تصور يعني بغيت نمشي واحد المدينة اللي سميتها تاريخها، يعني من سانتا كروز لتاريخها. يعني عندي واحد غنخرج مع 7 ديال العشية تمايا، maximum 8 الصباح غادي نوصل. تصور ال trajet اللي درت، يعني مشيت قالوا لي يعني ال transport ديالي، يعني ال transport يعني عندك transport حتى الوقت فلاني صافي. يعني كان بزاف ديال الناس لديك المدينة فهمت، واحد البلاصة touriste فهمتني. قالوا لي حتى الغدا، انا قلت لهم لا كيفاش انا حتى الغدا، ما كاين لا غدا لا والو، كنمشي دابا اصدقائي. درت واحد المدينة اخرى، دابا راه مازال يلاه دابا عندي 6 ديال الصباح، مازال ليا ساعة، نقول غنوصل 7، ومن 7 غنهود في ديك البلاصة عاوتاني غنشد car اخر ثاني 6 ديال الساعات. يعني شوف على trajet درت. المهم ال car يعني القضية بعدا مزيانه، ال chargeur يعني المهم التليفون كتشارج يعني، وداير بحال يعني بوز كاميرا اخوان فهمتي، بتجبد مع راسك تجبد. انا كما كتشاهدوا معايا ال car هو هذا. هذا هو الكار الخوت. المهم غادي نقسم معكم اللحظات حتى نوصل. تحياتي. الاخوان وصلنا يكويرة، يكويرة كما كتشوفوا. هذا هو المحطة ديال يكويبة، محطة صغيرة فهمتيني، محطة صغيرة ولكن كيبان لي واخا محطة صغيرة كيبان لي داكشي عندهم ناضي فهمتي، كيران زعما عندهم ناضيين فهمتي. غادي نغلق شي حاجة، غادي نفطر يعني حيت كنشرب واحد الكينة الدراري، غنغلق شوية وديك الساعة غنشدو الطريق. مازال غنشد الطريق لواحد البلاصة سميتها تاريخها فهمتي، مازال انا شاد دابا الطريق الاخوان. المهم الاخوان راني في واحد المدينة سميتها يكويرة، شرينا فيها كاس ديال القهوة، قهوة حليب مع شي حاجة اللي غادي خبز نقصيو بها، نشدو بها الستون الدراري فهمتي. افطر وصافي، بسم الله. مازال شادين الطريق اخويا. بيرميخو الناس معنا غير بيرميخو هنا. المهم ما علينا، غادي نفطر ان شاء الله باذن الله، وغنمشي واحد البلاصة سميتها تاريخها. قالوا لي كاين الكيران وكاين الكيران وكاين يعني هذوك البوسات الصغار، يعني هذوك بحال قلتي حنايا المرسيدس ديك ترانزيت فهمتي، اللي كتهز 10 الناس ولا. فضلت هذه ديال 10 الناس، يعني ربما غتكون توصلك دغيا، توصلك بالزربه فهمتي. وقع واحد اللي دار فيا هذه شي حاجة واعرة. وما عليناش. نتمنى يكون في الاعجاب ديالكم، ولا بغيتو فلوغات بحال الشكل هذا غادي نبقى نصور يعني السفر وداكشي. عندكم غير الدعم، داك ال like وال partage الدراري، وتحياتي. هما ال partage ديالي باش يوصل، هذا هو ال partage. تحياتي. المهم الاخوان راني في واحد المدينة سميتها يكويرة، شرينا فيها كاس ديال القهوة، قهوة حليب مع شي حاجة اللي غادي خبز نقصيو بها، نشدو بها الستون الدراري فهمتي. افطر وصافي، بسم الله. مازال شادين الطريق اخويا. بيرميخو الناس معنا غير بيرميخو هنا. المهم ما علينا، غادي نفطر ان شاء الله باذن الله، وغنمشي واحد البلاصة سميتها تاريخها. قالوا لي كاين الكيران وكاين الكيران وكاين يعني هذوك البوسات الصغار، يعني هذوك بحال قلتي حنايا المرسيدس ديك ترانزيت، فهمتي، اللي كتهز 10 الناس ولا. فضلت هذه ديال 10 الناس، يعني ربما غتكون توصلك دغيا، توصلك بالزربه، فهمتي. وقع واحد اللي دارت لي هذه شي حاجة واعرة. وما عليناش، نتمنى يكون في الاعجاب ديالكم. ولا بغيتو فلوغات بحال الشكل هذا غادي نبقى نصور يعني السفر وداكشي. عليكم غير بالدعم، ديك ال like وال partage الدراري، وتحياتي. هما ال parcours ديالي باش ندوزو، هذا هو ال parcours. تحياتي. المهم الاخوان، وصلنا ياكويبا، البلاصة اللي تيقولها ياكويبا هي هذه، يعني واحد البوابلو صغيرة، يعني فهمتيني، مدينة صغيرة، فهمتيني. ياكويبا الدراري، هذه هي ياكويبا، ديك هي المحطة ديالهم، يعني فهمتيني. يعني كيف قالوا لي مناظر ديال ال touristes، مناظر زوينة، فهمتي. غادي نمشي ان شاء الله في هادو فاش غادي نمشي ان شاء الله باذن الله. هذاك خدام ما كان غير هرس. يعني القضية الزوينة اللي هنايا كما كتشاهدوا الجبل، كاين واحد الجبل زوين، وقالوا لي كاين شي مناظر واعرين هنا، ولكن انا غير دايز، انا غادي لمدينة اخرى، ولكن واخا هكا غادي نصور لكم. نتمنى يعجبكم. ما عليكم نتوما غير تدعمونا الاخوان. هذه الطريقة ديال station ديال الغاز الدراري، هذا هو الغاز، هذا هو station ديال الغاز، ها هو كيفاش كيترك، كيفاش كيتشارج الدراري الغاز، فهمتيني. يعني البلاصة مثلا ها الفوق داير قال لك gaz natural اللي هي gasolina l'essence، اللي موراها ديسل المازوت. هذا سمي بالنسبة للغاز الدراري. الماكينة ديالو كما كتشاهدوا سميتو ديالو، فهمتي. يعني عنده تا هو البيكو ديالو، عنده داك باش كيتشارجا وداك الشيء، فهمتي. يعني القراية spéciale، يعني القراية كيتصاوبوا spécial هادشي. الاخوان، واخيرا وصلنا لهاد المدينة هادي، ولكن غادي تبدا الفراجه، عاد تبدا الفراجه. غادي نطلعوا، وصلنا. كنتمناو تكونوا كتسمعوني، كاين البرد بزاف. تيعاودوا لي هاد المدينة هادي تيقول لي زوينة فيها ما يتشاف واعرة، ولكن بكل صراحة انا يلا اول مرة كنجي ليها. دابا كنقول لكم يلا وصلت، يعني ال vlog اللي غنطلع دابا غير البداية ديالو. ال vlog اللي غادي نطلع هو منين جيت من ديك المدينة حتى وصلت هنايا، ولكن عاد غتبدا الفراجه، عاد غادي نفلوغو ان شاء الله. يعني فلوغات تكونوا زوينين، ولكن دعموا الدراري بال like وال partage، وشكرا لكم بزاف.